صباح الخير. اتمنى تكونوا مبسوطين وانتوا بتشوفوني النهارده، وحبيت اشارك معاكم وصفات لذيذه وسهله من دول مختلفه زي اللي بتتقدم في محلات ومطاعم هنا في امريكا. وصفه النهارده جلاش ايطالي سهل جدا وسريعه ومكونات بسيطه جدا. وهكتب كل المكونات ومقادير في صندوق الوصف تحت الفيديو. اول حاجه هنقطع الجلاش دوائر متساويه تكون مقاس قالب الكب كيك زي كده. وطبعا بواقي الجلاش دي مش بتترمي، نستخدمها في وصفات تانية وسهلة جدا لحد يكون لسه جديد في المطبخ. هيعملها بكل سهولة وفي وقت قصير جدا، ممكن 15 دقيقة تكون خلصت، وجديدة ومميزة وشكلها شيك جدا في التقديم. وبنجيب هنا قالب الكب كيك، وبستخدم 3 ورقات جلاش في كل قالب او 4 زي ما تحبوا، بس انا هنا استخدمت 3. وبضغط كده زي ما شايفين، وبدخلها في فرن على درجة حرارة 180 لمدة 5 دقايق، وبفضل متابعاها لحد ما تاخد الشكل الذهبي، اللون الذهبي الجميل ده. هنا بوريكم طريقة تانية لقص الجلاش وتشوفوا الأسهل وتعملوها. وبالنسبة للأطفال اللي مش بيحبوا الفاكهة، هنا في الوصفة دي هيحبوها وهيطلبوها كمان. هنا كده أخدت اللون الذهبي الجميل، ونتعامل معاها بالراحة عشان ما تتكسرش، ونبدأ مع بعض نعمل طريقة الكريمة اللي هنحشيها بيها. دي كده الجبنة الكريمي هنا عندنا. اول حاجة هضرب الكريمة السائلة لحد ما يبقى قوام كريمي، مزودش عن كده عشان ما ترجعش تاني تبقى زي الزبدة. واحط عليها سكر بودرة واضرب، وبعدين احط عليهم الجبنة الكريمي واضرب لحد ما يبقى القوام ده. وطبعا القوام ده هيتقل شوية اكتر لما يتحط في التلاجة. وهنا بكون محضرة طبق الفاكهة ومعاهم ورق النعناع او الريحان عشان ازوق بيه الطبق. طبعا اي فاكهة يعني تفضلوها او بتحبوها تكون الوانها كده حلوة، بس تحطوها في الطبق ده. وجينا لاحلى جزء في الفيديو، بحط معلقة من الكريمة كده لحد ما توصل لنص الكب، وبعدين برص عليها الفواكه زي ما احنا شايفين كده. وعملت كمان كذا واحدة بالشوكليت شيبس وبالسبرينكلز، هنشوفهم مع بعض. قد ايه شكلها جميل وطعمها لذيذ وشيك في التقديم. جربوها وقولولي رأيكم في كومنت. وبالمقادير البسيطة دي انا عملت اكتر من 20 طبق، وطبعا لو عايزين اكتر هتضاعفوا الكمية والمقادير. هنا كده خلصت التزيين بالفاكهة، وهنبدأ تزيين السبرينكلز. انا كده وصلت لكم الفكرة، وتقدروا تزينوها بالمتوفر عندكم وزي ما تحبوا على ذوقكم طبعا. ممكن تضيفوا صوص الشوكليت، ممكن تضيفوا صوص الفراولة، ممكن الكراميل. اي صوص بتحبوه ممكن تزودوا عليه، يعني الصوص ده اختياري براحتكم. ولو هتحطوا صوص يبقى قبل التقديم على طول. انا ضفت شوكليت صوص وهتشوفوها في اخر الفيديو. ده كان الجلاش الحلو، والفيديو الجاي هنشوف الجلاش الحادق، وهنشوف افكار واكلات جديدة مع بعض. وبتمنى يكون فيديو النهاردة عجبكم، واستنوني تاني في فيديو جديد، وباي.